سلام الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا المهمات ديالي وخواتاتي وخوتي والمتابعين ديالي اللي يخطيكم عليا؟ اش كتعاودوا؟ هاني ليا. مبروك عليكم هاد الشهر بالصحة والسلامة وطول العمر بكل ما كتمناو يا ربي. داك الشيء في قلوبكم الله يعطيكم واحد الفرحة يا ربي، والله يسهل عليكم ويفاجئ على الجميع ويفاجئ الضيم ديالكم ويسهل امركم. كل متابعيني، كل الناس اللي كيتبعوني وكيصيفطوا لي الكومونتيرات الزوينة، والناس اللي كيبغوني من القلب واللي متبعيني بالصدق والنية ماشي بالتحراميات والكلام الخايب. وتا اللي متبعني بشي حاجة خايبة وكيشوفني بشي عين خايبة حتى هو دبر راسو، الله يسهل عليه ولا يعطيه شي حاجة زوينة فاش يتلاها. انا واحد الانسانة ما تنسوقش، كي بغيتيني كي كرهتيني ما عنديش مشكل، ما كنشدش في الخاطر ديالي، ما عنديش غرام ديال المشكل، كي بغيتوني كي كرهتوني. ولكن كاين واحد الناس، واحد الفئة اللي هي كتبغيني بصح، وكاين عائلاتي اللي هما كيتفرجوا فيا، وبنات خالاتي، عماتي، بنات عمامي، العائلة ديالي الصغيرة والكبيرة، هذه يكفيني. وعاد الناس اللي هما مساكن تيحبوني بصدق وتيبغيوني حتى هما تنحبهم وتنموت عليهم. ودبر راسك واللي لقى فعله، ما عنديش مشكل. انا دايرة قناة ديال البساطة وديال الضعافه، كي بغيتوني ماشي انا شي حاجة والو. بنت عباس واحد الانسانة متواضعة، غتبقى معكم متواضعة حتى الموت، ما عنديش غرام ديال المشكل. واخا فين نمشي واخا فين نجي غنبقى على الطبيعة ديالي. حيت الحمد لله، شوف اللي متربي في واحد البيئة وعنده اصل عفوي وعنده واحد مربي في واحد البساطة وداك الشيء، ميمكنش غادي يبدل الشخصية ديالو ونتولي بنت عباس شي حاجة نيت واو. انا واو مع ولادي، واو مع راسي، واو مع حياتي، واو مع وليداتي كنربيهم وتنقريهم، واو مع محالي داري، مع مولا داري، منقيه راسي، واو مع شخصيتي قوية، ما تنخليش فرصة لشي واحد انه يقول فيا شي كلمة خايبة ولا يسبني. الحمد لله ما تنخليش شي واحد يكتب عليا شي commentaire خايب، وشي اللي بغى يكتب شي commentaire خايب هذوك غير الناس اللي ما مزيانينش، الناس اللي فيهم القلب ديالهم فيهم الخديعة. الحمد لله ما عنديش حتى شي حاجة. انا هاد القناة راه درتها ماشي باش نتخلص عليها البنات، باش نكونوا واضحين. الحمد لله عندي مولا داري هازني بداكشي اللي قسم الله، واكلين شاربين، حنا وليداتنا عايشين فوق السك، مفرحة راسي ومفرحه الناس معايا. هذا هو اهم شيء، ان دعواتكم ليا ودعواتكم للناس ديالي ودعوات المهمات ديالي ودعوات مهمتي مرضية معاها، عمرني ما غادي نخيب. واخا يبغي بنادم يحفر لي اي حفره ما عمرو غادي يطيحني فيها. الحمد لله بجد الله ورضات الوالدين ورضات المهمات اللي كيتفرجوا فيا، وخواتي اللي كيدعوا معايا من القلب، وخوتي اللي كيتفرجوا فيا، والبنات اللي هما صحاباتي وكلشي متبعيني وكيبغيو لي الخير. بجد الله عمرني شي حاجة ما غتوقع ليا، فهمتوا؟ والبنات والبارح مشيت ما عاودتش لكم تفرجوا في فيديوهات. الصراحة مشيت للكالا ديال يسرا مود، هذاك الشيء البنات دا top، واحد الكالا اللي كنبغي انا، كالا نشاط 100% والبساطه 100%. وديك السيدة صراحة الله يعمرها دار يسرا، وما كاينش بحالها. ماشي تنشكرها على شي حاجة ولا على القناة ولا، هذيك السيدة هي مسكينه بوهليه وبنت باب الله وقلبها ابيض وكتبغي الخير للناس. عرفتي واحد صراحة واحد الاستقبال استقبلتنا اقسم بالله العلي العظيم. وهي رغم كذلك ان عندها قناة تيك توكها طالع، قناتها طالعه، ولكن والله حتى كيقتلك الانسان اللي هو قلبه زوين. شي الانسان اللي فيه الشر والحقد راه كيغدر راسو، كيبغي يبان راسو راه في الاخر غادي يتفص. ولكن هاد الناس اللي هما باينين الحمد لله وعندها جماهير، والقاله تبارك الله كانت في الاحترام، مشاو لناس متزوجين، مشاو لعائلات محترمين، ما نعاودش واحد الجو، مشاو لناس واصلين اللي في الصحافة، مشاو لناس كلشي بزاف بزاف، شي حاجة كانت بزاف والله. وكان داكشي زوين، وكان الماكلة الطيابه، ولا الاوركسترا كانت خطيرة ديال الريفي، ولا عيساوه، ولا اختسانه الدكاليه، داك الشيء كان top، ولا السربايه. الصراحة عشنا واحد الاجواء بحال كنعيشوها في ديورنا، بحال شي عرس ديال اختي مزوجه ولا شنو، كلشي ناس كينشطوا، كان الاحترام، الضحك، كان النشاط، كان ما كاين هذا كيهضر في هذا ولا هذا شد هذا، كان داك الشيء واعر. كنتخيلوا راسنا بحال عرس ديالنا هذاك ومشينا ليه. تبارك الله اختي يسرا، الله يجعل ربي يسهل عليك والله يحفظك، فرحتينا، الله يفرحك بنياتك ويفرحك اختي بمولا دارك ويعطيك كل ما كتمني في الخاطر ديالك. بركة قال لك غير شوفني وكفي القصعه، ماشي اهم شيء ان الماكلة، غير الانسان ملي كيشوفك وتيستقبلك وكيحلك قلبه وكتشوفي واحد الفرحة في ديك السيدة انها فرحت بالناس، ماشي على قضية الفلوس ولا 200 درهم ما كنخسروا اكثر منها، راه كنمشيو للمناسبه وكنغرموا اكثر من 200 درهم عادي. 200 درهم فيها النشاط وفيها الضحك. وفيها التقشاب وفيها اختي الماكلة وفيها الاوركسترات، وفوجنا على قلبنا وخرجنا كاع داكشي السلبيات خرجناهم وخدينا غير الايجابيات. والله كانت كالا صراحه، وكان معنا خويا الجوك وكلشي، كانت كالا خطيرة. والشاب الرجوي كان داكشي زوين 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 واعر صراحه. والله اختي يسرا الله يكبر بيك والله يسهل عليك، وكنتمنى هاد الكالا انها تعاود، اقسم بالله وغنشاركك معاها، غنكون معاك في هاد الكالا. وما كرهناش نتفقوا كاملين، انسان يفوج على قلبو ويخرج داك الطاقات الخايبات اللي في قلبو، ونديروا كالات شعبيين بحال الكالا اللي دارت يسرا صراحة شعبيه، ومشاو لها غير بنات الشعب، ومشاو لها ناس الدراوش، ومشاو لها البسطاء، وكلشي ضحك، وهي فرحت دوك الناس. وبغيتي ربي ما يفرحهاش صراحه، فرحت بينا الله يفرحها، هذاك الله يعطيها واحد الفرحه. والله يسرا قال لك اللي ما عرفك خسرك. كانت في الاول الانسان كيهضر بواحد الطريقة خايبة على الانسان، ولكن ملي كتعاشي الانسان وكتعرفيه شنو كيسوى وكتعرفي قلبه وكتعرفي انه هو مسطي وبوهالي ومفروح وما عندوش غرض باغي يضحك، في الاخر دخلت الناس بلا وراقي، اقسم بالله كل شيء كلا وشرب. كاين الطابله اللي فيها غير ست الناس تحطوا فيها الطباصل، ما عندهاش مشكل، دكت عباد الله باش تربح الطوابل. صافي الكالا دارت، كاين اللي بدا كيدخل بلا وراقي، الناس دخلوا عادي، عشنا الاجواء زوينة بحال عائلات حنا مع بعضياتنا، عشنا واحد. راه شوفوا اقسم بالله العظيم والله ما كاين من الاحسان تكون فيه انسان تكون فيه الطيبوبه ويكون قلبه بيض، انسانه طيبة اقسم بالله بلا حزاره بلا حتى شي حاجه. يسرا والله تظريفه والله يعمرها دار، واحد الطريقة فيها وكتقول لنا صوروا وعيشوا حياتكم، فما تكون شي فرقه صوري بنت عباس نوضي وكتصور مع الناس وواحد الاجواء، والله كتحسي راسك انك مع داركم مع خواتاتكم احبابكم، البنات كلهم كيصوروا فينا وتنصوروا معاهم واحد الاجواء عشنا الشعبية. انا اقسم بالله البلاصة اللي فيها الشعبية راه هي ديالي، شنو يعرضوا عليا شي بلاصة classe والله ما تنتحملها. اقسم، وسمحوا لي البنات ماشي عليكم نتوما، ولكن شي على بعض النماذج، اقسم بالله الا كنمشي في بلاصتي كنحس براسي بحال داخل الجهنم، بحال داخله غتقري عند شي استاذه تقري عنده اللغة، ما كتبغيش تنوضي من بلاصتك. علاش؟ وانت كتعرفي الانسان انك راه بحالك بحالو، عشتي ما عيشه بحالك بحالو، علاش ما نكونوش كلنا بحال بحالو سواسيه؟ علاش ما نكونوش نهزو ببعضياتنا؟ علاش ما نكونوش حنا ربي خلقنا كلنا ولا 9 شهور كنا وحيده؟ علاش دابا ما انسان ما تخليش واحد حاله شكر يشكرك فيها الناس وتلاقتي الدعاوي بحال هاد السيدة تلاقت الدعاوي مع الناس المراض، مع الناس اللي مساكن ما عندهمش، وتعاونت مع الناس، دخل مرحبا بك، ما عندهاش مشكل في ورقة، ما بقاتش كتهم في الاخر الفلوس، صافي اللي عنده شي ورقة ولا ما عندوش مشكل، كلشي كلا كلشي شرب. كنتمنى اختي يسرا من هاد الفيديو الله يرحم لك الوالدين، والله ما كرهتكش تبقاي تعاودي لهاد الناس، وما كرهتش ديرنا واحد شعبانه اختي، شعبانه تكون بصح نيت زوينة ونتجمعوا مع بعضياتنا، نديروا العونيات ونديروا شي حاجه. ما كرهناش نتجمعوا مع الناس، وما كرهناش نتجمعوا غير الناس المسطين والناس المبوهلين بحالنا والناس اللي مساكن باغيين غير يضحكوا باغيين يقشبوا، ما فيهم حقد ما فيهم سم، ناس متواضعين والله ما كرهناهم. انا نجمعوا معاهم عاوتاني تعاودينا نفس ديك العشية دازت الصراحة واعره، وما كرهناش كاع البنات كاملين ينظموا هذا الشيء. والله كتنفسي على قلبك واحد المتنفس وكتخرجي من دوك الاكتئاب اللي انت فيه. وصراحة واخا يكون طالع لك الدم، مشينا داك النهار والله عشنا واحد الاجواء واعرة بزاف ورائعة مع الناس ما تنعرفوهمش، تصورنا وضحكنا وقشبنا، كل واحد كيصور راسو، وعشنا اجواء زوينة. ويسرا اختي الله يخليك في صباغتك، والله يجعل ربي يسهل عليك. والله انسانه ماشي مسمومه، انسانه ما فيهاش الغيره، كتتعامل مع الضعيف، كتعامل مع الناس اللي ما عندهمش، مع الدراوش، كلشي كيصور فيها، كلشي كيضحك معاها، كلشي هاز التليفونات. والله ومرا وقاده وما عندي ما نقول فيك، ودرتي داكشي اللي كيديروه 100 ديال الرجاله، وقفتي في الباب قابلتي شغلك، لا صداع لا مشاكل، كلشي ضاحك كلشي ناشط، تبارك الله ونعم العيالات. ما عندي ما نقول فيك ودي يسرا، والله يسهل امرك والله يحفظك والله يسهل عليك والله يخليك ديما الفوق الفوق. هذه ما فيها لا حزاره ولا نفاق، انا الوحيدة اللي ما تنافقش وما كنحذر حتى شي واحد. هاد القناة راه ما درتهاش باش تطلع، باش نكونوا واضحين، هاد القناة واخا نصور ما عرفت مع من شكون، انا باغا نبقى في طبيعتي، باغا نبقى انا بنت عباس، انا بنت والديه، ما مطفلاش على شي حاجة اخرى دايرها. انا بنت عباس وغنبقى بنت عباس البسيطة الدرويشه الضعيفة المتواضعه، واخا نوصل لقمة شي هاد القناة انا ما باغاش تطلع. انا بغيت كسبت منها بركة حباب زوينين، كسبت منها عائلات، كسبت منها صحابات، كسبت منها ميمات كيجيو عندي، خوتي كيكبروا بيا، خواتاتي مهلين فيهم مكبرين بيا من كل جميع المناطق، لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. فاطمة هادشي اللي كسبت. اما الفلوس كنخسر انا اكثر منها، ما عندها باش غتنفعني. انا اقسم بالله العلي العظيم ومعزه ولادي الا ما درت القناة الا على وجوه الحباب باش يتفرجوا وينشطوا معايا. ونعطي الانسان واحد الطاقة ايجابية ونضحك معاه ونفرح خواتاتي ونفرح الميمات ديالي ونفرح خوتي. ودرت قناة الاحترام فقط. انا عندي ولاد، ما نبغيش انا ولدي يتفرج في الهضرة خايبة، ما نبغيش ولدي يشوف الكلام الخايب، ما نبغيش ولدي يتعلم شي حاجة خايبة. الحمد لله انا عندي ولادي، واللي كنبغي ولادي كنبغي ولاد الناس. ما يمكنش انت باغا الخير لولادك، باغا تقريهم، باغا توصليهم، وخايفة عليهم وتبكي عليهم وتشكي عليهم، وتعطي لولاد الناس شي حاجة خايبة، وتعطي للميمات اللي كيتفرجوا فيك اللي هما حنانات كيبغوا المحنة. وهاد القناة درتها انا عبره. كتشوفوا انني بزاف الصحبة اللي بيني وبين الوالدة ديالي، كان مصاحبين بزاف، صحبه بزاف فيها الاخت، فيها الصاحبة، فيها جمتي، فيها عشيرتي، فيها ما يمكنش نوصل لكم واحد بزاف د الحوايج. هاد القناة درتها للحب، درتها للتعاطف، درت فيها صله الرحم، درت فيها المحبة، درت فيها حب الناس، درت فيها القناعة، درت فيها البساطة، درت فيها واحد الشعبية باش هاد الناس كلهم اللي كيتفرجوا فيه يعيشوا الشعبية ديالي ويعيشوا الاجواء ديالي، لان حنا راه كلنا سواسية، راه حتى شي واحد ما احسن من واحد. كيف كنقولوا كل بلاكتو على ظهره، لاش غتكبر عليا ولا غنتكبر عليك؟ انا واحد الانسانة كنعيش عادي، ربي عاطيني واحد العيشة نعيشها بسيطة على قدي تنموت، حيت يمكن انا واقيلا نقدر نطلع نقدر نموت. لا، انا واحد الانسانة باغا نعيش غير مع الحباب، نضحك مع الحباب، يعطوني الحباب، نعطي انا واحد الطاقة للحباب، نفوج معاهم ويفوجوا معايا. علاش انا كنشارككم الاجواء ديالي وكنبغي نفرحكم؟ راه ماشي ساهل داكشي. انا ما عنديش ريا وكل مرة غادي نبقى العونيات ولا غنبقى نشطيح. انا محبوبه الناس، تيعرضوا عليا الناس، كنمشي عند الناس، كنأدي الواجب مع الناس، وكنمشي عند الناس الدراوش كتر اللي هما بسطاء وبحالي. كنموت على الطبيعة والدراوش. شي راه يقول لي انا عرس، تحية الناس لا الكاريه ولا البيوت ولا شنو، نمشي عندهم على التراب اللي كيتمشاو عليه، نضحك معاهم ونخلق لهم واحد الجو. انا هكا مخلوقه، ما جاتش غادي نمشي نبدل راسي. راه عييت ما نقول انا فاطمة اليوم غادا تبدل غادا تبدل، ما قدرتش، حتى انا مخلوقه هكاك. وعلاش اختي غنبدل راسي وانا شعبي باغيني خلي هذاك، وحبابي باغيني، والميمات ديالي كيدعاو معايا، كيدخلوا عندي البنات الواتساب، كيدخلوا عندي البنات في التيك توك، تيحبوني وتيعزوني وكيقول لك بارك يكفيني. الكومونتات اللي كتصيفطوا ليا والله فيهم الملايين، فيهم الملاير، فيهم هذاك الحب راه تتبكيوني بيه. شي ملي كتبقاو تشكروني حبكم ليا والله حتى كيبكيني بدون مقابل، ما بغيت منكم والو، غير حبوني وشكروني كيف كنشكركم. هادشي اللي باغا. والله يجعل ربي يسر امركم والله يحفظكم ليا والله يخطيكم ليا. اختي يسرا الله يسر امرك والله يحفظك. والله يا اختي سمعت ولدك واقيلا مريض، الله يشافي لك وليدك والله يغلبك على من عاداك ويبعد عليك ولاد الحرام ويبعد عليك العين الخايبة اللي غتشوفك بالاذى، ويدير لك واحد التاويل ديال الخير اللي هو كبير ويسر امرك. فرحتينا، الله يعطيك واحد الفرحة تفرحي بها طول عمرك مع وليداتك ومع بنياتك ان شاء الله باذن الله. وشكرا كبيداتي اللي خطيكم، قلت شحال ديما دويت معكم نهضر معكم ونوصل لكم ان الكالا فوجنا فيها وضحكنا وشفنا الحباب وتعرفت على ناس برانيين. هاد الاجواء اللي كنعيشوها حنا ديال الكالات راه كنشوفوا فيها ميماتنا اخرين، كنشوفوا فيها شفنا فيها خواتاتنا اخرين، تعرفنا عليهم، خدوا الارقام ديالنا، شفنا فيهم خوتنا تا هما كبروا بينا وتعرفنا عليهم وتعرفوا علينا. هذا كافي. راه ماشي الفلوس هي الحياة، راه ماشي الشهرة ديال الفلوس هي الحياة، ولا انا غنتشهر مع هذا ومع هذا. راه يكفي انني كنشهر مع ناس بساطة، بارك عليا اني كنتعرف على خواتاتي وميماتي وخوتي، هذا كافي وانا فرحانة بهذا الشيء. والله شفت ناس تعرفت عليهم وتعرفوا عليا وغنمشي عندهم ويجيو عندي، بركة، هذا كافي. وحق الله واحد الفرحة تنفرحها مع هاد الناس راه اكثر ما كنفرحها مع داري ومع ولادي. انا كتشوفي بزاف الحب ديال الناس راه ما تيتشرى ما تيتباع، اقسم بالله ملي كيحبوك الناس راه بركة انك يمشي ملي كتحسي بواحد ال commentaire غيدخل لقلبك ولعقلك بواحد الطريقة زوينة، راه ماشي هي كلمة خايبة غادي نبقى تدك وتحك ليا في قلبي انا، لا. والانسان اللي كيتسوق كيشوف الهضرة الزوينة وكتدخل ليه لقلبه، راه الهضرة خايبة كتاثر فيه. كاين شي ناس ما كيتسوقوش، ما على بالهمش، يعني على بالهم غير انهم يتشهروا ويبانوا واخا يتسبوا واخا يتعايروا واخا انا لا، انا من الطبيعة ديالي ما نبغيش، انا محترمه راسي، ما دايرش شي حاجة خايبة، ما انا دايرة روتين اليومي خايب، ما انا كنقول هضره خايبة، ما تنسب ناس، ما كنعاير ناس، ما كندخل في امور الناس، ما كندخل في شبوقه الناس، هذا الضارب ولا هذا التقاتل ولا هذا تجارح، لا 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 لا، هذاك الشيء ما عندنا ما نديرو به، انا نطلعوا به. بارك عليا انا غير هاد الناس شوية يشوفوني، والله حتى كنحبكم وتنبغيكم وكنحماق عليكم، وبارك هادشي كافي في حياتي، فيه الدنيا، فيه الجنة، فيه الفرحة، فيه بزاف د الحوايج. والله حتى كنحبكم من قلبي، ماشي حزاره ولا نفاق، والله ما نافقكم، والله ما نستحمركم في شي حاجة خايبة، وما عمركم غتشوفوا بنت عباس كذبت في اليوتيوب واستحمرتكم. هذه خطوة من روسكم، غنبقى بحال هكا. انا قناتي ما باغا نطلع فيها les abonnés، ما غنطلع مشاهدات، ما باغا نشري، ما باغا نطلع، ما باغا نهبط، باغا نبقى بحال هكا بشوية عليا وبشويه عليا، كي طلعت كيهبط عادي. شهرين 3 شهور والله ما تنسوق، راه خاسرة كنخسر اكثر منها. والحمد لله انا ما درتش قناة على قبل الفلوس، درت عندي مولا داري وعندي حبابي مهلين فيا وعندي صحاباتي مهلين فيا مبرعيني. انا عايشه في المغرب بحال عايشه في برا، الحمد لله. مبرعيني حوايج، مبرعيني عبايات، مبرعيني صنادل، مبرعيني روايح. عايشه معاهم واحد العيشه، كيجيو عندي وكيفرحوني، الله يخليهم ليا. بركة انا كسبت هاد الوجوه، اش بغيت الفلوس؟ كلشي غادي يمشي، ولكن لا، الوجوه ما غتمشيش. انا قليلة الخواتات، وانتم هاد العالم راه كلكم خواتاتي، وانا قليلة الخوت وهاد الناس راه كلهم خواتاتي. ربي عطاني خواتاتي وعطاني ميمات بزاف بكثرة المحنة اللي فيا. العالم كله الميمات ديالي، والخواتات كلهم خواتاتي، والخوت كلهم خوتي، وكنحماق عليكم وكنموت عليكم. هذا هو الفضل اللي صورت من اليوتيوب كامل، ما بغيت منه والو. بغيتكم نتوما، بغيت قلوبكم معايا، وجوهكم وكلمكم الطيب في حقي. هادشي اللي بغيت. ما اللي بغى يقول فيا كلام خايب يقولو، اللي بغى يسبني يسبني، انا ما تنسوقش. انا شوف واحد الانسان اعتقادي في الله سبحانه وتعالى، كنخلي كل واحد من الله، كنتفرج بعويناتي. اقسم بالله اللي حك عليا وظلمني يا تا كنشوف بهاد العينين وكنتفرج فيه، بركة ما كنبقاش نزيد معاه. كيحك عليا وكيحك عليا وكيحك عليا، كنهز ليه كفوف الله وكنعطيها ليه مصادفه وكنتفرج بعويناتي. وانا ما تنصاحب عيب، ما كنجبد عيب. واخا الناس كيسبوني وتيعايروني ما تيخليو ما تيقولوا، ما تنسوقش ليهم، حيت كاين واحد الناس اللي هما كيبغيوني، كاين واحد الناس اللي ما راضيين عليا. الا واحد سبني وما تحاملش معايا والحسد والسم والغيره، بنادم تيبغيك شي حاجة خايبه، ما باغيكش تطلعي والو. انا ما داير لكم والو، انا راه والو، انا راه كندير قص الكسو، كندير العونيات والو، كما عايشه مع الحباب. انت كتجيبي وهذا كيجيب، انا طالقه الدار، هذيك الزاوية حاله على وعد الله، اللي جا كيجيب لي. علاش؟ راه ربي اللي حبب فيا خلقه. واش لا ربي حبب فيك خلقه غير شي واحد يدير لك شي حاجه؟ راه ما يمكنش. انا ربي عاطيني واحد القبول، ما عنديش الفلوس، ما عنديش الديور، ما عنديش طوموبيلات، ولكن عندي هبه، عندي شخصية قويه، عندي واحد القبول رباني كيبغيوه ليا الناس. واش انا كندير لهم جداول؟ واش انا كنسحر ليهم؟ واش انا كنقول شي كلمة خايبة باش نعايرو، باش نسب الناس باش تقبلوني؟ واش نبين لكم الفلوس باش تقبلوني؟ انا محبة الله، محبة الله والله ما كتشرى ما كتباع. حبكم ليا بسيط، بغيتو هكاك، بغيت حب صادق من جهتكم. اما الحب ديال الفلوس ونبين لكم المظاهر الخداعه ونعيشكم واحد العيشه، ولكن مورا الكواليس راه كاين عيشه اخرين، راه بزاف د الحوايج ورا الكواليس، راه شي حوايج راه يضركم راسكم. ما تحكموش على المظاهر. بنت عباس غتبقى معاكم هكا، الشعبية السطيه والهبال، حتى يقتلني سيدي ربي معاكم. المهم اهم شيء ربحتكم، هادشي اللي بغيت، ربحت قلوبكم وربحت خواتاتي كيعيطوا لي وباغيين يجيو عندي وباغيين يحضروا عندي لمناسباتي. هادشي اللي باغا، دعواتكم ليا ودعواتكم لوليداتي. انا كنفرحكم، دخلوا الفرحة لقلبي. هادشي اللي بغيت منكم انا، هادشي اللي بغيت منكم، غير تفرحوا لي قلبي صافي. انا كندخل لكم فرحه لبيوتكم، كنوانسكم، كنتحدث معاكم، نهضر معاكم بزاف د الحوايج، كنفش عليكم قلبي. نتوما كتونكم غير كومونتيرات زوينة وال partage البنات، واللي ما ديرش ليا abonner دير ليا abonner ويتعاون معايا على هاد القناة ديال ولاد الشعب، قناة ديال بنت الشعب، قناة بسيطة تعاونوا فيها وديروا فيها les abonnés وكبروا القناة وكبروا العائلة مع بعضياتنا. هادشي اللي كنكسب، بغيت عائلة تكبر، ماشي بالشوهه، ماشي بالفضيحه، ماشي بالسبان. ما نسب ناس، ما نسب ميمات، ما نقلل الحيا على ناس. هكا غادي نبقى شي واخا يسبني شي واحد في اليوتيوب نقصدو مباشره، ما عمري غادي نجاوبو في اليوتيوب كيما يكون نوعه، غنقصدو مباشره، يا مرا يا راجل. باش غادي نصور واحد الصورة ديالي نشوهها لهاد الناس باش يديروا لي واحد النظرة خايبه. وانا شحال واحد تقول لي واه كنتفرج فيك انا وراجلي، كنتفرج فيك انا وبا سطيتينا، كنتفرج فيك انا وولادي، يا ويلي انا وعدوستي، يا ويلي انا وطفيلاتي. وداك الحب كيعجبني الحال، كنفرح انا ملي وليدات صغار كيتفرجوا فيا. خالتي فاطمة متبعينك، ما درتي اليوتيوب اليوم؟ راه ولادي كيقراو في المدرسة وكيتفرجوني صحاب ولادي. خالتي فاطمة كيعجبني الحال، خالتي ما درتيش الفيديو اليوم، خالتي ما درتي live في التيك توك اليوم، بغيناك. ملي تبعك دري صغير وتقول لك خالتي كنتفرج فيك عزيزه عليا خالتي، راك شي كافي كنفرح. ولادي كيتفرجوا فيا، داك راه كلهم ولادي وبناتي، كيكبر مني كيصغر مني، خواتاتي والميمات ديالي وتا الابوات ديالهم ورجالتهم، خصني نحترمهم ونقدرهم. الاحترام واجب. الشي اللي ما محترمش في هذه القناة ما محترمش حياته الشخصيه، حياته عذاب. شي قال لك كيسب. في القنوات وتيعاير الناس، ما محترمش راسو. غادي يحترموا الناس؟ راه عالم كيتفرج فيك، راه الناس كلهم كيتفرجوا فيك. والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، والله يكبرنا بعقولنا. حنا راه باغيين لهي، ما باغينش الدنيا. الدنيا فايته، كما كان الحال ديالك جثة غتدفن، سالينا. قد ما طلعتي قد ما هبطتي غتبقى جثة غادي تدفن. يا ربي تعفو علينا، يا ربي تسمح لينا وتهدينا للطريق المستقيم وغفر لنا يا ربي. راه هادشي اللي تنديرو فيه تا هو راه ما مزيانش، غير حنا كنبغيو نفشوا على قلبنا ونونسوا ديك الناس. الله يسمح لنا جميعا. عا كله كيف دير كيفاش حنا كنطلبوا السترة وكنطلبوا الهداية من عند الله سبحانه وتعالى. الله يعفو علينا ويسترنا يا ربي ويهدينا للطريق المستقيم ويهدينا لبعضياتنا، حيت هذا المشرار والمحقاد واعر عليه الحال. الله يهدينا، الله يهدينا. راه قالك من حدك انت حاضين وربي عاطيني، من حدك انت كتبحث عليا وتسبني وتعايرني ما باغيش ليا واحد الحاجة خايبة، وانا ربي ناصرني على القوم الظالمين. الحمد لله. انسانكم ربي حبب فيا خلق ما غاديش يحبوني، ربي كيبغيني ويحبب فيا هاد الناس بشوية، وكيكونوا عشويكيك واحد النسبة. الله يحفظكم واللي يخطيكم عليا، وشكرا لكم والله يكبر بكم جميعا. اللي يخطيكم عليا، سمحوا لي طولت عليكم الفيديو، ولكن لكم وحشة. قالوا لي البنات علاش ما بقيتش كدوي معنا في اليوتيوب، ما بقيتش كدير لايفات في اليوتيوب. مرة شوية كنلوح لكم غير الموسيقى وشطح وداكشي، كنبغي نتلف معكم الجو ونضحك معكم وبزاف د الحوايج. الله يسهل امركم جميعا، والله يخليكم ليا الكبيدات، اميماتي وخواتاتي وصحاباتي والمتابعين اللي كيبغوني بصدق وما تينافقونيش. اما الناس اللي كينافقوني ولا ما تيبغيونيش، نتوما كنبغيكم، خليكم لي قفعلوا. راه كدو فيا ورا ظهري ملي كنشوفكم كتعنقوني وكتبوسوني، كافة هادشي راه كافي. الله يحفظكم اللي يخطيكم عليا. شكرا، سمحوا لي، bye bye عليكم. vlog الثاني ان شاء الله باذن الله. وخليكم اختي نشكر، عاد شكرت لكم كيفاش كانت الكالا وداك الشيء اللي خطيكم الكبيدات. شكرا لكم.